صباح الخير، صباح السعادة، صباح الخريف مع هالشمس الحلوة الطالعة. أهلا وسهلا فيكم من جديد. إن شاء الله ينال إعجابكم. فيديو اليوم رح يكون لنهاية الأسبوع، كيف قضيناه وشو عملنا فيه. رح أبدأ أول شي بالأغراض اللي جبتن معي من عند أهلي. أول شي جبت الحلو العربي، وهاد كمان جبته اسمه تين مجفف، شغل ايدين حماتي الله يمد بعمرها، كتير طيب. وهون الزيتون الأخضر اللي ما لنا غنى عنه نجيبه معنا. طبعا وصلته على ألمانيا واللون ما اتغير مثل ما لكم شايفين. كسرتهم وحطيتهم بطرميزات. وهذا مربى التين، شغل ايدين امي الله يعطيها العافية ويمدها بالصحة يا رب ويطول بعمرها، كمان كتير طيب. واحذروا شو كمان، امي حطت لي هون القرع جففت لي اياه، والبامية كمان مجفف، وحماتي كمان عطتني زهورات مجفف، وامي كانت عاملة كمان زعتر شغل ايدين، زعتر بيت، وكمان الملوخية الخضراء جبتها معي. غير هيك جبت الكمون والعدس والفريكة وورق العنب. Wo bist du, Lavan? بعد ما فطرنا أخذنا لافانت عن موعد دكتور الأسنان. وهون عم بسأله وين أنت يا لمن، بيقول أنا عند دكتور الأسنان. طبعا الفحص الدوري لازم كل 6 أشهر مرة تاخدوا الأطفال، وما عدا أنه كل يوم لازم تفرشوا له أسنانه. وإذا أنت قدرتي كأم تفرشي أسنان طفلك أحسن بكتير من أنه هو يفرشي لحاله. أكيد ما بيمر يوم السبت بدون تسوق. هون رحت على محل ديبوت لأشوف إذا منزلين ديكورات جديدة للخريف مثل ما لكم شايفين. طبعا منزلين بس ما أنه شي جديد كله بيشبه السنة الماضية. حتى هي الصينية تبعت السنة الماضية اشتريت من عندهم. فما اشتريت شي، انتظرت لحتى أشوف محل الديكورات اللي بشتري من عندهم اللي اسمه آتي، كمان بشوف من عندهم وبشتري للخريف وكمان للشتاء. وبعدين رحنا تمشينا أنا ولافند ورفيقتي وأولادها كمان. رحنا هيك كلياتنا وتمشينا على الشاطئ. الشمس الحلوة طالعة والجو دفى، صحيح كان في شوية برودة بس عادي اوكي. وشوفوا هاي الختيارة شو لابسة النورة مع ستايل هيك يعني شوي مميز لفت نظري. المهم وهيك استمتعنا بهاليوم الحلو. Dapat çocuk ya laban. Spannen? Wenn normale Pässe. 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 Mama, kann ich auch mitspielen? Mitspielen?
Willst du mitspielen? Ja, komm. Lavand langsam. Na, nicht so weit. Nein. المكان هيك مخصص كله للاستجمام والاسترخاء. حتى هنيك في حاطين فيه مكتبة، وهون حاطين فيها خيمة لحتى الواحد يقدر يقعد يستمتع بالقراءة بهالجو الحلو بين الخضار والشجر. أكيد ما فينا نرجع على البيت بدون ما ناكل الآيس. طلبنا لكل ولد آيس كريم، ونحن الكبار شربنا عصائر باردة. طبعا بدي نوهكم لشغلة انه بهدول محلات الايس كريم انتبهوا، في ايس كريم موجود فيه كحول، فانتبهوا من الشي اللي انتوا عم تشتروه، اسألون اذا كان فيه كحول ولا لا. وبعد ما أكلنا بوظة وانبسطنا بهالجو الحلو، يعني صار تقريبا العصر. هون بدي روح على البيت، وراح أترككم هون مع موسيقى من عزف أخي مراد. بتمنى أنه ينال إعجابكم، وأعطوني رأيكم بالتعليقات، وبعدين بنكمل الفيديو للأخير. وبعد ما خلصنا المشوار رجعت على البيت وبلشت بالطبخة. بلشت أفرم البصل والبقدونس، وفرمت البطاطا وحطيتهم بالمي وحطيتهم على طرف. بدي أساوي اليوم كباب بالصينية. هي أسهل طبخة ممكن إني أساويها بيوم العطلة، لحتى أقدر أطالع الأولاد مشاوير، أو حتى بأيام العمل كمان بعتمد هاي الطبخة لأنها مفيدة، وتانيا إنه سهل الواحد يساويها. أكيد بعد الغداء كمان شربنا قهوة، أكلنا هيك قطعتين حلو عربية كمان جنب الفنجان. وفي عالم كمان بتشرب
شاي بعد الغداء، بس نحن أحيانا شاي أحيانا قهوة حسب المزاج وحسب يعني شو منحب نشرب. يعني منبدل ما دائما على وتيرة وحدة أو على روتين واحد. لذلك يعني حبينا اليوم نشرب قهوة. هو كل يوم نحن روتيننا بأيام العطلة وأيام العادية دائما تقريبا نفس الشي. عساس كنت بدي وقف الفيديو بس ليوم السبت، فليوم الأحد كنت مجهزة شغلات تانية أو حضرة فلوق تاني، بس للأسف ونحن عم نفطر ابني وقع وفتح راسه، يعني انجرح، فاضطرينا نروح على المستشفى ونقطب له الجرح. ايه والله هيك صار معنا، ان شاء الله خيرة بغيرها. فهون بعد ما رجعنا من المشفى اشتريت له هاي اللعبة. هو حلو بمنطقتنا انه المحلات دائما بتكون فاتحة يوم الاحد، يعني الدوام بيكون من الساعة 11 ل5، يعني كمان شي ممتاز بالنسبة لألمانيا، يعني يوم الاحد دائما بكونوا مسكرين. ايه والله انبسط كتير على هاللعبة ونسي جرحه. شوفوا هون جبينه. ايه والله الله لا يضر ولادكم، يحفظ لكم اياهم بحمى الرحمن يا رب، وتبقوا بخير وانطرونا بفيديوهات جديدة وفلوكات كتير حلوة، وما تنسونا من دعواتكم وتضلوا بخير. سلامات.